هللويا مارود شاستنت اكليسيا انت بيك مفريتن عنيسو إبنا فنجيني صوتونو إفئي أونو أفور كنجيل شويسو النفومي جيل ثبي فويك شايني قطع التقسيس الملشي ممكن يوتسوا المطرياشي بابا بطا وتصديما اسما من بنيوت متروبوليتيس أبابا خوميو شوي سبن عريبتين سيدنا الجزء وهندخل ابتدينا بس وهنقول بعد كده. ننشرم بسرائنا بالجايم يوم إنا نذكر بنجي موسيس بغروفي إيشا إندلشي كل ملكي إبشاط السينا إنا بحسر نوتي خلق يهودن جمال حسر شجخنه أربت شرا
ارحمنا يا رب، خلص شعبك وبارك ميراثك، بارك هذه المعاد، اسكب عليها من روحك القدوس، واعطي نعمة لكل من يعمل ويحفظ في هذا المكان، وادي نعمة لكل من يحفظ ارحامك ويرسل له ويكون كلهم ممتلئين من نعمة الروح القدس وقيامتك. الكلمة الرسول كلمة الله بالصلاة والطلبات التي تسمعنا كل حين، وآتى القديس الطاهرة مريم والأربعة المنيرين ميخائيل وغبريال والرسوليات والأربعة الأشرف والشرور المرسلين كافة رحمة إسرائيل، بركة رؤساء الآباء والأنبياء والرسل والشهداء والمبشرين وإنجيل الزكريا الأرض، بركتهم مقدسة، وبركة القديس أثناسيوس الرسولي، وبركة القديس الطاهرة مريم وتولى الخلق، بركتهم مقدسة ونعمتهم قوتهم ورحمتهم ومحبتهم معونتهم تكون معنا بدين الخصوص بالنور. اللهم اجعلنا مستحقين ان نقول بشكر تدخلني في هوي معرف طوبان جي بكران معرف سين جيدك مطور بيت النهار معرف شوبي ام فريدي خين فير نمي جين بكاي بين هاي كنت رستي ميتمان الفوق وكان يترون نيبون ام فريدي هون انتن كويبون نيتي هون قانرو وهون برنتين خون برسوس الله نامني بولا بيتو خيم بخريستوس يسوع يسوع كتم طورا نمتهم نبيو شايني علمني التسبيح بالروح مش باللسان ووداع روحانية في حفظ الألحان ووداع روحانية في حفظ الألحان علمني التسبيح بالروح مش باللسان. كل سنة وانتم طيبين. طيب يا سيدي. حديتنا دفع بيه. ربنا يبارك. خدنا شخص ربنا يبارك.
الكاميرا ممكن تصور التواليف دي. مع السنة سيدنا يصور دول يصور سيدنا صور مع سيدنا. لا همشي وصور وانا بشوف التواليف. ماشي سيدنا. مين هيصور؟ عايز يصور. قرب هنا قرب اللي بيعمل هو هيسيبنا عايز حد يصور ده ويجيب اللي هو بيبص عليه. ماشي طب يلا كده. اتفضل يا جماعة. هذا طب مش تمام. اتفضل خد. يلا اللي ما خدش اتفضل. دي سيدنا موقع. نعم. ده موقع صلاة المسيح الزاهد بتاعنا بتاع المعهد. كل محل الطلبة في أي مكان يلاقوا محل الاستذكارة. والدكتورة منى عاملة موقع تاني صوت على السوي في كل المحل بياخدوها يوم. اتفضل يا حبيبي خد.